أهلين وسهلين أحبابي الغاليين، أهلين بكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي وأصحابي، أنا آسفة جدا، ماخذة برد، مقربة، صوتي متغير، إن شاء الله تعذروني وتسامحوني. مضطرة نهبط الفيديو. إن شاء الله تكونوا بخير. عملت فيديو هدايا شق الفطر متنوع. عملت جلبانة، مرقة جلبانة بالدجاج والقنارية، عملت شوربة الشعير. هنا باش نوريكم مقتطفات ومن بعد نوريكم الفيديو كامل. استحايلت باش نطول في الفيديو شوي، سبقت المقاطع هذوما. ان شاء الله تعذروني، ان شاء الله تسامحوني على صوتي المتغير، وجزاكم الله كل خير، ورمضانكم مبروك وسنين دايمة، وكل عام وانتم حيين بخير. ما أحلى شهر البركة والخير والتقوى والإيمان، شهر في ساعة وعنا فيه توا قرابة 12 يوم قريب يوفى رمضان، وما أحلاه شهر ومبركو شهر. إن شاء الله نكونوا حيين بخير ويجينا ونسيمو إن شاء الله يا ربي، حن لا فاقدين ولا مفقودين. لهنا هاني نحكي، أنا مازلت ما بديتش في الفيديو، هذوكم مقتطفات نعدي فيهم كيفاش بديت نفوح اش عاملين، اش عمل فيكم رمضان، اش عمل فيكم الصيام. رمضان حاشاه ما يعمل شيء، اما الصيام في كل انسان وصحته. ان شاء الله ربي يعطيكم الصحة والعافية تكملوها على خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربي الناس كلها تكون بخير وتكون في صحة جيدة. الطقس مرة يسخن مرة يبرد، ما نعرفش فيروس الدور ولا شنية، عيلة كاملة مرضى، اللي نسأل واللي مقرب عندي برد، أي واحد عندنا ودي من ال lycée يقرا في ال lycée، درا شكون مقرب جاي عدينا الكل، جاب ربي مرض قبل الامتحانات. هذيك الشربة فوحتها بطريقة كيما نعملوها ناس قبل، قليتها هي والبصل والحمص في الزيت زيتونة، شوية زيت زيتونة مش برشا، الشربة ما تجيش مزيتة، اي نوع متاع جاري ما يجيش مزيت باش ما يعملش الجاير ما يقلقش. قليتهم في الزيت، والشربة كيف تقلاها تزيد تصح ما عادش تخرجك الكشكوشة البيضاء، اي نوع متاع شربة. من بعدها باش نفوح، كيف تتقلب القدين تصب لها الماء يغلي، حاطه كسرونه ماء فوق الغاز على النار، وهذيك كفرد يد، مرة منا مرة منا. عامله جلبانه، مرقه جلبانه عملتها بالدجاج، ما عنديش اللحم، احنا نحبوها باللحم العلوش، اما مش مشكل بالموجود. حطيت فيها الدجاج، ولا محالة هي اللحم العلوش في رمضان قوي ياسر بالنسبة لعائلتنا، قوي علينا. عملت طروف متاع صدر وافخاذ، حطيتهم في الجلبانة، حطيت زوز روس بصل أخضر ربعي، وحطيت الدجاج، وحطيت الجلبانة مفصلة، حطيتها في بيت الثلج، قليها في الزيت، قليها من كله. من بعد نمرق بشوي بشوي بالماء سخون، هوكا حطيت كركم وهريسة عربي، فلفل أكحل وملح، وكل إنسان كيفاش يفوح. الفحات راهي ماهيش بالملي، كل إنسان كيف. فما عباد ما تحبش برشا فحات، فما عباد تحب الفحات. بالنسبة لي أنا نحط شوي شوي، ما نحطش برشا فحات. اصل تولي تقلق في المعدة. لهنا الشوربة بعد ما قليتها وكصبيت عليها نمرق بالماء السخون يغلي، ومن بعد نحط الهريسة العربي ونحط كركم ونحط فلفل أكحل، وكيف كيف زاد الشوربة حطيت بصل، راس بصل ربعي، وحطيت الحمص وحطيت الشوربة وزيت زيتونة، وقليتهم في الزيت مليح. كي ينشف الماء بتاع البصل وهي نحس هكا تقلت الشوربة، نبدا نمرق بشوي ونحل الطماطم هذيك والهريسة. شوفها تقلت هكا، تتقلى شوية ونمرق بالقدا، خليها تطيب ونقص نوطي في النار، خليها تطيب. هاكا زاد الجلبانة كيف كيف خليتها تتقلى، صبيت لها شوية ماء يغلي، خليتها تتقلى شوية كل الطماطم والفحات. بعد الزوز باش نمرق ونغطي عليهم ونوطي لهم في النار وخليهم يطيبوا في عقلهم. وجاتني فكرة ما باش نطيب كفتة، مانيش باش نعمل لا طاجين لا بريك. جاب لي راجلي بطاطا جويدة، شديت غسلتها مك التراب، غسلتها مليح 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 هاك، حطيت منها القدر هذاك باش خاطر الفيتامينات كلها فك القشرة هي، غسلتها مليح مليح، وكي باش نقشرها ما عادش باش نحصل منها حتى شيء. كي تتسمط تولي ورقة رهيفة وتتجبد معايا بسهولة. صمتهم مليح، وبعد ما صمتهم حطيت الفستو. أتو نوريكم المراحل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. راني ديما نكثر من الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أحسن ما يكون. وكل ما ننسى نصلي على النبي باش نتفكر. باهي لهنا راني باش نوريكم كيفاش هكا الجلبانة قرت زيتها محسوب طابت، هكا حضرت لهنا ما شاء الله. حطيت فيها القنارية هكا هاو قرن فلفل في الاخر. هذيك الكفتة، مكونات الكفتة بطاطا رفستها وحطيت لها جبن وشوية دجاج فتفتو وملح وفلفل أكحل وبصل معدنوس وكعبتين عظم. هذيك الشوربة وقليتهم، خليت الزيت اللي يسخن مليح، ومن بعد نقلاها اللي تبدا ناشفة من الزيت، ونزيد نسقطرها بالكدا. وهذيك الجلبانة، هذيك الكفتة، هذيك الشوربة. وعملت معاهم سلطة مشوية، عندي سلطة مشوية أنا في الفريجيدير، وكملت معاهم سلطة خضراء. إلى اللقاء في فيديو جديد.